اهلا بكم. النهارده حلقه مهمه ويوم مهم جدا لانه متعلق بموضوع انا شايف ان في ناس كتير مش فاهماه كويس وما بتعملش معاه بالاهتمام الكافي. الحاجز الانفي، انتوا عارفين طبعا ايه هو الحاجز الانفي؟ هو اللي بيقسم الانف الى حجرتين، طريقين. الحاجز الانفي ده له قيمه كبيره جدا وممكن يتاثر بحاجات كتيره. في ماتش ملاكمه ممكن حضرتك تاخد خبطه تعمل لك مشاكل في الحاجز الانفي. طبعا الحاجز الانفي بيعوج باكثر من شكل، يا سلام. وممكن بسبب الهايب بلت، او هنفهم النهارده يعني ايه ارتفاع سقف الحلق او مشاكل في سقف الحلق. طبعا الحاجز الانفي مشاكله كتير قوي واشكاله كتير، ايش رايح كده هنفهم وهنشوف النهارده انواعه. ممكن يبقى الانحراف متوسط او عنيف، انحراف عنيف، وفي اشكال ما تخيلتهاش. يعني انا لما شفت، يعني في شكل دلوقتي انا استغربت لما شفته وسالت ضيفي العزيز، قلت له هو في كده؟ يعني لغايه هنا انا ده ماشي في دماغي وذاكرته وقريته وشفت صوره زمان، لكن هل في كده؟ يعني هل في حاجز انفي يطلع ويرجع تاني ويبقى كانه في عامل بريدج كده؟ طبعا اكيد اللي ما بيشمش كويس، اللي عنده زكام مستمر، اللي عنده مشاكل في الصوت، لازم ينتبه لينا النهارده، لانه الموضوع النهارده مهم جدا على الجيوب الانفيه. هل في علاقه بين الجيوب الانفيه والحاجز الانفي؟ الموضوع مهم قوي يا جماعه، قوي، ويهم كل الناس. يهم الناس البسطاء العاديين، ويهم اللي بيشتغل شغلانه تعتمد على صوته، تعتمد على اسلوبه في الكلام. مذيع، ممثل، متحدث، مدرس، مهندس، بياع، صوته مهم بالنسبه له جدا جدا جدا. ضيفي العزيز الاسم المتميز للغايه اللي بيمتعني بحواره العلمي الراقي جدا واسلوبه العلمي الدقيق للغايه، وفي نفس الوقت الواضح المبسط اللي بيوصل لكل الثقافات. ضيفي العزيز هو الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، استشاري الانف والاذن والحنجره وصاحب دكتوراه الانف والاذن والحنجره والعلاج بالليزر من كليه طب جامعه القاهره، صاحب زماله الجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، واستاذ زائر بمستشفى رويال كير عالمي بالخرطوم. ضيف العزيز اهلا بيك دكتور هشام. اهلا دكتور ايمن. بدايه هسال حضرتك سؤال واضح، الحاجز الانفي ما هو؟ وتقييمك لفهم الناس عن الحاجز الانفي قبل ما ندخل في المعمعه بتاعت الكلام بتاعته. الحاجز الانفي الحقيقه يعني واخد دور كبير قوي في حياه الناس، وناس كتير جدا عندي حاجز انفي وعندي غضاريف، فالقصه الحقيقه انا بشوفها ان هي مشوشه عند الناس شويه. خلينا نتكلم ببساطه جدا جدا جدا. الحاجز الانفي ده عباره عن ايه؟ زي ما حضرتك قلت بالظبط، الحاجز الانفي هو عباره عن حيطه، جدار بيقسم فتحتي الانف يمين وشمال. تمام؟ سؤال مهم جدا برضو، يعني ايه جدار وبيقسم الانف وبتشيله ازاي وانت بتدخل تروح شايله كده مره واحده؟ لا طبعا، هنعتبر بالظبط، خلينا نتكلم كلام دارج زي ما حضرتك قلت كده، ان احنا بنبسط الكلام. الحاجز الانفي ده عباره عن ساندوتش وجواه حته جبنه رومي، ببساطه جدا. جزئين بتوع الساندوتش دون اللي هو الرغيف ده كويس، هو عباره عن الجدار اليمين والجدار الشمال. الحاجز بقى الغضروف اللي احنا بنسميه الحاجز الانفي بقى، هو ده قطعه الجبنه الرومي اللي قسم السندوتش نص، اللي قسمه ساندوتش نصين. فانا بعمل ايه؟ انا الفكره كلها انه الناحيتين كده وجوه قطعه، هو ده بقى الحاجز الانفي اللي جوه اللي بيحصل فيه اعوجاج وكسر وهنقول القصه دي بنعملها ازاي. لكن هو ده الحاجز الانفي. مشكله الحاجز الانفي مهمه جدا، ان الحاجز الانفي في منه جزء غضروف الامامي وجزء عظمي في الخلف. اهم شيء في رايي المتواضع في الحاجز الانفي ان هو اعوجاج الحاجز الانفي. زي ما الناس فاكره كده كلنا عندنا حاجز انفي وكلنا عندنا حاجز انفي معوج 85%. اوكي، انا موافقك، لكن هو السؤال مهم. ال 85% من الناس اللي عندها حاجز انفي معوج بنختار منهم مين ونقول انت عندك حاجز انفي يستدعي عمليه؟ ده السؤال المهم جدا. الاجابه ببساطه، اللي بيشتكي شكوى بسبب الحاجز الانفي مهما كان الاعوجاج ده صغير او كبير، هو ده اللي بنقول انت محتاج عمليه. يعني تعقيب بسيط جدا كمان، الانف عندنا فيها 3 حاجات مهمه جدا جدا. سبحان الله، الانف دي الناس فاكره يعني الانف دي ايه؟ شويه هواء بيخشوا
وبينزلوا لا. على الصدر وخلص الموضوع. لا ده الأنف وخلص دي الموضوع. دي إعجاز الخلق سبحان الله، كل حتة في الجسم. اعجاز الاعجاز. بس الأنف معقدة فوق ما الناس متخيل. بالظبط. في ناس بتعامل الأنف على فكرة، خصوصا الملاكمين بيتعاملوا معاها يعني باستهتار. الملاكمين بالذات. لا الانف حضرتك شوف، يعني انا الحقيقه انا يعني تقدر تقول حضرتك ان انا مغرم طول حياتي بالشغل بتاع الانف والحلق. عشان كده كل ما اتعمق فيه اجد ان انا عاجز على ان انا اقدر افهم او اقدر زي ما بيقولوا احل هذا التركيبه العجيبه. الانف حضرتك اللي بيتحكم فيها حاجات كتير جدا. دخول الهواء ده ان هو يوصل ان الشخص يقول انا بتنفس كويس وطبيعي، حاجات كتير قوي. اول حاجه فتحه الانف الخارجيه، اللي هي الخارجيه دي ليها علاقه بشكل الانف، ليها علاقه بالجمجمه شكلها عامل ازاي، ليها علاقه بتجويف الانف من جوه كبير ولا صغير. الهواء اللي بيخش من الفتحه دي ده اول مدخل هواء. هو كده خلص الموضوع؟ لا، بيدخل يلاقي حاجز انفي موجود، معوج ولا مش معوج؟ سؤال مهم. بيدخل يلاقي غضاريف. غضاريف دي عباره عن، ناس كتير بتسميها رفوف في الدول العربيه، وهي فعلا عباره عن 3 رفوف. شيفلينج فعلا. 3 رفوف فوق بعض يمين و3 رفوف فوق بعض شمال. لو حضرتك تشوف الغضاريف دي وتكوينها شكله عامل ازاي. على فكره الغضاريف دي ملهاش شكل، يعني الكتب بتاعه التشريح عندنا ما قالتش شكل الغضروف الايديال كده، مش حاجه اسمها كده. شكل الغضروف انسيابي متغير، انسيابي متغير على حسب شكل الانف وحجمها وفتحه الانف وشكل الحاجز الانفي وشكل الانف من جوه شكلها عامل ازاي. عشان كده احنا ما عندناش ستاندرد للغضروف. عشان كده انا بستعجب جدا من الناس يقول لك الغضروف بتاعك كبير اشيلهولك. مفيش حاجه اسمها كده. ده كلام في منتهى الخطوره. عشان كده انا بحارب النهارده قصه اسمها استئصال غضروف الانف. عشان غضروف الانف ده احنا اتكلمنا عليه 2-3 قبل كده واهميته، مش هنعيد الكلام تاني. لكن الانف بالحاجز الانفي، بفتحه الانف بالغضروف، قصه كبيره جدا منتهاها ان الهواء بيدخل من انفك وتحس ان في هواء وتستمتع بدخول الهواء. لو رجعنا للصوره اللي فاتت دي، هذه الصوره لا تعبر عن عظمه الانف يا جماعه. هي دي صوره تجميليه اكتر، نشوفها بتوع التجميل، لكن الحقيقه جوه في مواويل، جوه في اجهزه منظمه جدا بتقوم بادوار مهمه جدا. طب هنقرب شويه من اللي يهم الناس. امتى المريض يتحرك؟ يشتكي من ايه فيتحرك؟ ده سؤال مهم. ده سؤال مهم. المريض لازم يبقى عارف امتى يروح للدكتور ويقول له انا شاكك ان عندي مشكله في انفي، شاكك. ما فيش حاجه اسمها يروح للدكتور يقول له انا عندي غضاريف، اصل انا بصيت في المرايه بصيت لقيت غضروف تعالى شيلهولي، اصل انا رحت عملت اشعه ولقيت في الاشعه بتقول غضروف فلو سمحت شيلهولي، او في حوجه في الحاجز الانفي فلو سمحت شيلها لي. النقطه دي مهمه جدا جدا، لان كتير جدا بيبعتوا لي على البيج عندي وبيكلموني يا دكتور انا عندي عوجه في حاجز انفي انا عايز اعمل. مفيش حاجه اسمها كده، الاشعه بتقول كده. مفيش حاجه اسمها كده. الاشعه يا جماعه بتقول حاجه واحده بس، الاشعه بتقول ان في عوجه. كويس؟ الاشعه بتقول ان في تضخم في الغضروف شويه، الاشعه بتقول في جيوب انفيه. لكن هو السؤال، هل الاشعه بتقول انت لازم تعمل عمليه؟ عمر ما الاشعه تقول كده. عشان كده الاشعه بتقول، لكن الطبيب هو اللي يقرر نعمل عمليه ولا ما نعملش. فدي نقطه مهمه جدا. سؤال حضرتك، المريض لما بيشتكي بمشكله في الانف، حاجز انفي او اي حاجه تاني، امتى يروح؟ 3 حاجات اساسيه: سد في الانف، صداع، مخاط. اي حاجه من ال3 دول او ال3 دول مجتمعين، يبقى لازم يفكر جديا ان هو يروح لاقرب طبيب. يكونوا مستمرين، ما هو ده بيحصل مع أيوة. الانفلونزا وبيحصل مع الكورونا بالظبط. مش حاجه حاده، لا ده بقاله فتره طويله بيشتكي من الحاجة. ما بقالوش اسبوع ولا اسبوعين، لا ده بقاله نقدر نقول شهور او بقاله سنين، بيروح ويرجع. ده مهم جدا، دي نقطه. حاجات تاني بقى ممكن المريض ما يكونش واخد باله منها غير ال3 حاجات دول، ولكن بيقول ان في مشكله في الانف، زي الشم قليل، نزيف من الانف، نزيف متكرر من الانف. فاكر ناس كتير جدا نزيف متكرر يعني عندي شعيرات، يعني اروح اكوي. مفيش حاجه اسمها كده. تعالى تكشف 90% بنلاقي عندهم
عوجه في الحاجز الانفي. بس يستبعد الضغط الاول. ده نمره واحد. ده نمره واحد للكبار. لازم، لانه ضغط ده نمره واحد. يعني ألف ب. طبعا دلوقتي على فكره بنشوف حالات ضغط عندها 25 سنه و23 سنه وبينزفوا من مناخيرهم بالظبط كده. جالهم بيستكسس. اول حاجه تستبعدها نمره واحد، رقم واحد الضغط الدم العالي. يعني اكمل لحضرتك، مش بس ضغط، لا الضغط ولازم يتقاس لمده 7 ايام. طبعا. لان ممكن جهاز يضحك عليه يطلع يومين طبيعي. كويس، 3 ايام كويس، الرابع تلاقيه فوق يرجع تاني يعلى. بالظبط. فده بس مهم دي جدا. قصه ضغط عالي بقى، قصه بطنه. بالظبط كده. على طول هحوله للدكتور المختص. طبعا لو في زي ما قلنا في مشاكل في الودن سببها الانف، لو في مشاكل في الجيوب الانفيه سببها الانف، عدم تذوق لان المخاط، لو في ريحه وحشه في الحلق، لو في مشاكل في الصوت لان بينزل على الاحبال الصوتيه من مشاكل، لو في مشاكل غازات، لو في مشاكل معده، كل الكلام دون الانف فيها مشكله، وعلى طول يتجه لاقرب طبيب. التشخيص اتعرف، بقت الناس تقدر تفهم طرق التشخيص ايه، انتشرت. طبعا الناس اول حاجه في التشخيص عندنا هو الطبيب. الحقيقه التشخيص يعني انا في رايي الشخصي ان التشخيص هو الطب. التشخيص هو الطب. اللي يشخص صح هيتعالج صح، اللي يتشخص صح هيتعالج صح، والعكس صحيح تماما. فطبعا تشخيص الانف والحاجز الانفي ومشاكل كل الكلام ده نمره واحد كشف، نمره 2 منظار، نمره 3 الاشعه. واستكمالا لهذا الكلام، التشخيص المبدئي اللي انا ببص بيه على العيان بشوف الجزء الخارجي من الانف اللي هو 3/4 الانف من قدام بعيني، بطلب منظار وبعمله والعيان قاعد عشان اشوف الجزء الداخلي بالجزء بتاع البلعوم الانفي، بطلب اشعه مقطعيه عشان اطمن على الجيوب الانفيه اخبارها ايه. ناس كتير فاكره قوي ان الاشعه المقطعيه بتقول لي الانف فيها ايه، معلومه خاطئه. معلومه خاطئه. الانف احنا بنشوفها بالمنظار، واللي اشوفه بعيني ما اطلبلوش اشعه. طبعا. النقطة بقى المهمة اللي احنا نقرب من كلام العيان، الهيستوري، التاريخ المرضي. عشان كده احنا ساعات بنطبق الفكرة دي، نسمع العيان فعلا مع بعض كلنا، نشوف العيان بيقول ايه، لان ده قيمة الهيستوري، الحكاية اللي بيحكيها المريض كل كلمة فيها ليها مدلول. تعالوا نسمع مع بعض. أنا اسمي مينا فهمي، عندي 23 سنة. أنا كنت بعاني من سرطان الأنف والصداع الرهيب والريحة الكريهة اللي كانت بتطلع من الأنف من بقي، وكان بيضايقني على طول الوقت لحد ما يعني اتخنقت من الموضوع دوت. وسرطان الأنف ما كنتش بعرف أنام، وكان بيجي لي صداع رهيب أول ما بنام، وما كنتش عارف أعيش حياتي بطريقة طبيعية زي أي حد. اكتر من 10 سنين، يعني 10 سنين او اكتر كمان، لحد ما شفت دكتور هشام وحد قال لي عليه ورحت له يعني، والحمد لله يعني هو اللي عرف يشخصني صح. في كلام العيان كلمة مهمة قوي اسمها انا مناخيري مسدودة، انا عندي صداع باستمرار. طبعا ما تبع ذلك بقى اللي تعتبر مضاعفات على فكرة للسد، يعني الناس مش فاهمة ان دي مضاعفات. بالظبط كده. تخيل حضرتك مينا عنده كام سنه؟ 23 سنه. سن صغير. كام سنه بيقول بشتكي؟ 10 سنين. متخيل حضرتك واحد عنده 23 سنه، نص حياته او اكتر من نص حياته. هو ابتدى يضرب نفسه امتى؟ وهو عنده مثلا 10 سنين، يعني نص حياته عنده صداع، او 3/4 حياته. لا، الصداع بيجي له مع النوم. مع اول النوم. بيقول لك انا مش عايش حياتي 10 سنين تعبان ازاي؟ طبعا ده يبين لي أهمية الحاجز الأنفي في حياة الشخص. فالقصة إن الحاجز الأنفي ممكن يلخبط الحياة تماما، لأن بيقفل الأنف فبيقفل الجيوب الأنفية، ويبتدي يحصل كل الأعراض اللي هو قالها. اللي هو قال بالظبط اللي احنا قلناه، الصداع وسدة الأنف، وده طبعا بيأثر على حياته كلها، سواء كان في مذاكرة، سواء كان في لعب، سواء كان مع أصحابه. وطبعا القصه البايخه في القصه دي كلها الريحه اللي مش كويسه. لما بحبش اقول الجمله دي، لكن الحمد لله دي مضاعفات. في كومبليكيشن، يعني بالظبط كده، حاجز، ففي قفله، ففي التهاب، ففي انفكشن، فكله بتمشي الطريق بالظبط كده. لان وجود المخاط فترات طويله متحوش في الانف ومتحوش في سقف الحلق وبينزل على الحلق، بيعمل شبه التهاب مزمن. هذا الالتهاب المزمن وهذا الاستجنيشن او تراكم المخاط فترات طويله
بيعمل التهابات وبيبتدي يطلع الريحه الكريهه الحقيقه، اللي الحمد لله ولد زي دون دنيته اتغيرت بعد ما عملنا حاجه بسيطه، حاجز انفي واتعمل، مش من العمليات الكبيره يعني ولا حاجه، ولكن التشخيص الصح زي ما بنقول هو اللي بيوصلنا ان احنا نقدر نعالجه صح. احنا لما نشوف الفيديو بتاع الحاجز الانفي وانواعه واشكاله، تتخيلوا انه فعلا كل عمليه برضه ليها خريطه، كل عمليه ليها قصه وموال. بالظبط. ما هو الحاجز الانفي اللي عامل حرف الاس غير الحاجز الانفي اللي عامل رايح جاي، غير كل واحد له قصه وموال. وفي واحد عنده كل حاجه، عنده حرف الاس وعنده الجزء اللي تحت اللي هو رقم 4 البايخ اللي بنسميه السبير دون، وبيبقى عظمي، بيبقى بايخ جدا ولازم يتشال. عشان كده عمليات الحاجز الانفي من الدقه ومن الخطوره ان هي لو ما اتعملتش صح مش ما بتجيبش نتيجه وممكن تدخل العين في مشاكل. النتائج بتاعت العمليه تعتمد على ايه؟ نتائج العمليه نمره 1 تشخيص. اه طبعا ما فيهاش نقاش، نمره 1 تشخيص، نمره 2 مهاره طبيب، لازم نقول دوت، نمره 3 اجهزه. الاجهزه طبعا ليه اجهزه؟ اولا عمليات الحاجز الانفي النهارده ما بقتش تتعمل زي ما بيقولوا بالطريقه التقليديه، لا، بقينا نستخدم اول حاجه منظار. ليه؟ بيكبر لي. بقينا نستخدم لوب، اللوب ده بيكبر لي 5 أضعاف بحيث ابقى انا داخل وشايف كل ملي بشتغل فيه شكله عامل ازاي. الجديد بقى الشيفر. شفت حضرتك الجزء اللي حضرتك قلت المنظر ده اول مره اشوفه؟ الجزء ده عظمي. الجزء دون كنا زمان ده جهاز الشبكه، كنا زمان بنشيله عشان بس الناس ما تتخضش. بنشيله برضه ما تتخضش مره تانية باجنه وشاكوش زي بتوع العظم. بتوع العظم بشغلتهم اي عظم، اي شغل على العظم بالظبط بيتم كده، بأجنة وشكوش. باجنه وشاكوش. النهارده لا. النهارده الجديد ان هذا الجهاز الشيفر احطه على الجزء العظمي بياكل فيه ببساطه شديده. ببدا انا اعمل له زي شيفنج بالظبط كده. بعمل له تريمنج، بشيل الجزء العظمي اللي هو كان بيعمل لنا مشكله كبيره جدا. فالنهارده التقنيات بقت عاليه جدا. اهم من ده كله برضه، مش عايز اقول اهم، لكن ضمن الحاجات المهمه جدا الدعامه اللي بنحطها النهارده. انت عارف حضرتك ان الفتيل ده كان بيعمل لنا مشاكل جامده جدا. غير المشاكل دي الدعامه السيليكون الحديثه جدا. زمان الفتيل كان بيعمل مشكله ما حدش كان واخد باله منها. الفتيل بيتحط بطريقه اجريسيف جدا، عنيفه جداً. غصب عننا. ليه؟ عايز اثبت الحاجز، فانا ما بقدرش اعمل له ايكواليتي او تثبيت الا لما اضغط جامد جدا. فتيل طوله 70 سم، حاجه مرعبه في كل ناحيه. النهارده كان الفتيل ده مشكلته ايه؟ ان هو بيضغط على الحاجز الانفي جامد جدا اللي انا عملته، وبيقلل لي وصول الدم لاجزاء فيه. فبعد ما اجي اشيل الفتيل ابص الاقي في اجزاء في الحاجز الانفي الدم ما وصلهاش 48 ساعه او 36 ساعه، فابتدت تموت، ابتدى يحصل ثقب. ما كناش بنعرف ان الثقب ده بنبقى عاملين العمليه 100% وتبص تلاقي فيه ثقب. جه منين؟ لا، جه من الضغط الغير مظبوط. النهارده الدعامه غيرت لنا المفاهيم. الدعامه بتتحط حتى العيان ما بيحسش بيها وهي موجوده، لينه جدا، سهله جدا، بيتنفس بيها جدا. بشيلها له في دقيقه ما بقاش مصدق، بيقول لي انت شلتها؟ اقول له شلتها. فين لما كان بيجي لي يقول لي انا يا دكتور كل الناس، انا جاي اعمل حاجه زي بس كل الناس خوفوني من الفتيل. هو مش فتيل عادي، مش فتيل هو عادي. لا، هو عارف بقى كأنك بالظبط جايب وتد. عارفين كلمة وتد؟ كان دكتور هاشم فؤاد الله يرحمه استاذنا طبعا، كان يقول لنا اسطورة الانف والاذن. هو فيه زي هاشم بالظبط كده طبعا. ده بقى كان حاجة تانية. احنا بنحط اساتذتنا فوق راسنا. لا، دكتور هاشم فؤاد ده اسطورة طبعا، اسطورة الله يرحمه. كان يعلمنا يقول لنا العيان اللي اتحط تحت ايدك وما يصرخش وصوته يجيب كوبري الجامعه وانت بتحط له الفتيل، اعرف ان الفتيل بتاعك بايظ. لا، يبقى الفتيل، ما هو فعلا الفتيل لازم فتيل مزعج جدا جدا. نورتني وشرفتني، وهنسيب الناس مع ما بعد هذه الجراحه، ما بعد التعامل مع مشاكل الحاجز الانفي. يا ترى الهيستوري او مش الهيستوري بقى، البريزنت البريزنت الان شكله عامل ازاي؟ ضيفي العزيز القيمه العلميه المتميزه الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، استشاري الانف والاذن والحنجره والعلاج بالليزر من كليه الطب جامعه القاهره، زماله الجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، واستاذ زائر بمستشفى رويال كيل بالخرطوم. كان ضيفي في واحده من ارقى حلقاتنا على الاطلاق، تحتاج الى مجهود وتكرار ونسمعها، نسمع
كتير عن الحاجز الانفي لانه منتشر جدا جدا. ارجوكم عاملوا مناخيركم باحترام وخليكم مع الدكتور. رحت عملت العملية، قعدت فيها ساعة أو أقل كمان. أنا ما كنتش متخيل أصلا إن هي تبقى بالسرعة ديت. عانيت بعديها زي أي عملية بتتعمل، لحد ما 10 أيام اللي المفروض إن أنا أشيل فيهم الدعامة. هي الدعامة أصلا ما كنتش حاسس بيها، ما كنتش حاسس إن هي في حاجة في مناخيري لحد ما جيت شلت الدعامة، وحسيت بإحساس رهيب. يعني حسيت إن أنا بتنفس من جديد، أو أول مرة أخد نفس في حياتي. يعني أول مرة أخد حاجة نفس طبيعي كده، إحساس فظيع. ما بقاش فيه ريحة ولا فيه صداع. يعني الأول كان بيبقى صداع جامد، والحمد لله بقيت أعرف أنام كويس وأحط راسي على المخدة وأنا مستريح وبتنفس نفس طبيعي. أنا ما كنتش متخيل دوت، يعني ما كنتش متخيل إن هيبقى فيه نفس طبيعي أول ما أعمل العملية. ال10 أيام الأولانيين اللي هم وأنا مركب الدعامة كان بيتقفل ساعات، لحد ما شلتها وحسيت يعني الحمد لله الحمد لله بجد كان إحساس رهيب.